تقرير عن مباراة المصري والمريخ، وبعد ما نرجع هنشوف بقى الفقرة العالمية النهاردة في كورة كل يوم. مباراة النهارده كانت في الملعب المريخ تجربة ترتقي لتجربة دوري ممتاز، وفريق المريخ من فريق كويس الحقيقة، واداؤه كويس النهارده، واحنا كمان الحمد لله يمكن تمسكنا اكتر من الاول بكتير جدا، وقدرنا ان احنا يعني نوصل لمرحله متقدمه جدا من الناحيه الفنيه والناحيه الخططيه والناحيه التكتيكيه. لسه شويه قدامنا كتير برضو عقبال ما نوصل للفورمه اللي احنا عايزينها. في بعض اللعيبه الحقيقه او معظم اللعيبه ما وصلتش للفورمه اللي احنا بنستناها يعني او بنتمناها منهم. ان شاء الله باذن الله الفترة اللي جاية يبقوا أفضل. الحقيقة الجمهور مزين المدرجات زي ما أنت شايف، ومدي طعم حلو قوي، وأتمنى يعني يا ريت إن شاء الله بإذن الله ترجع الجماهير تاني، لأن الكورة من غير جماهير الحقيقة ملهاش لازمة يعني. أنا شخصيا فنيا ما عنديش مشكلة في دوري المجموعة الواحدة. إذا كان هناك مشكلة هتبقى مشكلة من جانب المنظمين، من جانب الإعلام، حاجة كده الله أعلم، لكن أنا بالنسبة لي مفيش مشكلة. قابل الأهلي زي الزمالك زي أي فريق، مفيش مشكلة خالص بالنسبة لنا. دوري المجموعة الواحدة أنا أعتقد إن هو أفضل شوية، لكن أنا حاسس إن إحنا رايحين لدوري المجموعتين طالما مفيش جماهير. بدأت إن مفيش جماهير يبقى هتيجي بعد كده إن مفيش دوري مجموعة واحدة يبقى مجموعتين. أنا اخترت المصري من بين أندية كتير. انا جاي وعارف، انا جاي عارف البلد هنا بتحب الكوره جدا، الجمهور بيحب الكوره جدا، نفسهم النادي المصري يعمل حاجه خصوصا بعد السنتين او الثلاثه اللي فاتوا. في مجموعه لعيبه موجوده من السنه اللي فاتت، مجموعه لعيبه على مستوى عالي جدا. في ناس جات برضو ان شاء الله تكون اضافه قويه ليهم. نفسنا ان شاء الله يعني نفرح شعب بورسعيد وجمهور النادي المصري ونحقق حاجه ان شاء الله باذن الله. يمكن من اسباب ان احمد رؤوف يجي نادي المصري الجمهور العظيم بصراحه حاجه ما شاء الله، حاجه جميله جدا يعني. اتمنى كده من المسؤولين يبصوا بصه، يعني يبصوا يشوفوا الجمهور المصري ومدى احترامهم. يعني انا النهارده كنت اول ماتش ود النهارده معاهم، كان في ملعب المريخ، كان حضور جماهيري كبير جدا، ناس بتشجع منتهى الاحترام منتهى الادب. حاجه جميله قوي، حاجه ما شاء الله، حاجه تفرح قوي يعني. حرام يبقى مجموعتين، وحرام نبعد الاهلي عن المصري، نبعد الزمالك في مجموعه والاهلي في مجموعه. طبعا انت دلوقتي بتدور بتلاقي 20 لعيب للمنتخب بالعافيه، لكن لما الدوري يرجع الدوري المصري اللي هو الدوري المجموعه الواحده يرجع لطبيعته، يرجع لقوته اللي هي المعتاده المعهوده. اتمنى ان كل ده يبقى لصالح مين، هيصب لصالح مين في الاخر؟ هيصب هيصالح المنتخب طبعا. انت عندك مقومات النجاح موجوده، جمهور كبير، جمهور عظيم، مجلس اداره ما شاء الله يعني بيوفروا كل حاجه، جهاز فني على اعلى مستوى، معاك لعيبه السنه دي على اعلى مستوى، اللعيبه القديمه لعيبه جامده جدا، اللعيبه الجديده برده على اعلى مستوى، فكل مقومات النجاح موجوده. في فرقه عندها طموح. انا بحمد ربنا طبعا ان موضوع الاعاره ده مشي على خير طبعا. وعلى فكره انا حاسس ان انا فعلا في وسط اهلي، مش في وسط ناس غريبه، لا انا حاسس ان انا فعلا في بلدي وسط اهلي واصحابي، وان شاء الله انا جاي ان شاء الله ان انا اعمل حاجه كويسه للنادي المصري، والهدف معين ان شاء الله ان انا نفسي احقق بطوله النادي المصري او نوصل للمربع الذهبي ونخش افريقيا. ده حلمي طبعا للنادي المصري، وان شاء الله نقدم يعني حاجه كويسه ان شاء الله انا والفرقه. وده طبعا مش بالكلام، طبعا بمجهود زمايلي ومجهود ان شاء الله وبالجهاز الفني، عشان نسعد بس الناس. جمهور بورسعيد نفسه يفرح. ما شفتش حارس في مصر زي احمد الشناوي طبعا، مع احترامي لحراس مصر الموجودين، بقيمه احمد الشناوي يعني حاجه كويسه وحاجه قيمه يعني كبيره. وانا طبعا يعني بتمنى له ان شاء الله التوفيق في الفتره اللي جايه طبعا ان شاء الله مع الزمالك ومع منتخب مصر ان شاء الله. الماتش دوت رساله، ماتش ودي النهارده اكتر من 5000 متفرج في ماتش ودي. بتهيألي دي رساله قويه جدا لكل انديه مصر، والاتحاد الكوره والسيد وزير الداخليه،
بورسعيد زي ما انت شايف كده قمه، يعني مش هنتكلم كتير على بورسعيد، ومش هنتكلم لا الامن مستتب ببورسعيد، ودي الدليل النهارده الدليل ماتش ودي في ملعب نادي المريخ زي ما انت شفت كده يا احمد، اكتر من 5000 متفرج من غير فرد واحد امن، يعني ما تلاقيش النهارده فرد واحد امن بيامن الماتش. دي رساله للجميع، احنا النهارده خلاص يمكن احنا يعني طلباتنا واضحه، اللعب ببورسعيد ده طلب واضح لمجلس اداره النادي المصري، وده من حقنا خلاص بقى، يعني خلاص سنتين كفايه قوي. بالنسبه لحراسه المرمى المشكله بتهيألي اتحلت خلاص النهارده، احمد مسعود موجود النهارده معانا الحمد لله. السنه الجايه بقى موضوع تاني، احنا السنه دي بالبلدي كده زنقنا في موضوع احمد مسعود، احنا خلاص كنا عاملين حسابنا لاحمد مسعود زي ما انت عارف الموضوع. الناس تعنتوا معانا شويه بتوع تليفونات بني سويف، بس الحمد لله قدرنا نحل المشكله ونطلع من زي ما بيقولوا من الزنقه اللي كنا فيها. السنه الجايه ان شاء الله بنوعد الناس ان شاء الله هيبقى في حد كويس، هيبقى في، ولو عرفنا نخلص احمد مسعود ان شاء الله يبقى حاجه كويسه. احنا كل اللي بيطلع ده بيطلع كلام في الاعلام، احنا هنعمل مبادره، احنا هنصالح، احنا ما حدش يتحرك فعلي اللي يمكن انطلق بها المستشار مرتضى، وانا طبعا برحب بمبادره المستشار مرتضى كراجل رئيس لجنه انديه وراجل رئيس نادي الزمالك. لما حد زي بقيمه الاستاذ مرتضى منصور ان هو يقود مبادره زي ده، انا واثق انها ان شاء الله هتنجح. احنا كمجلس اداره عندنا استعداد ان احنا نروح النادي الاهلي وناخد جميع رموز الرياضه، ياخدونا معاهم وناخدهم في ايدينا وناخد ايدينا في ايدين بعض، نفتح صفحه جديده على اساس ان احنا نسيج واحد، وطن واحد، ما فيش حاجه حصلت بينا. احنا زي ما قلنا مش عايزين نرجع الموضوع تاني، ان المسرح كان عندنا في بورسعيد، فمش عايزين نعاقب شعب، مش عاوزين نعاقب اهالي، ومش عايزين نعاقب ناس محترمه. السنه دي بدانا بمجلس الاداره بدا يدعم، وزي ما انت شايف كميه اللعيبه اللي جت، لعيبه يعني على اعلى مستوى، بجهاز فني على اعلى مستوى. بنتمنى من ربنا بس التوفيق يحالفنا السنه دي، ونعمل موسم كويس عشان نرضي جماهير النادي المصري ونعوضهم على السنه اللي فاتت. النهارده انا فرحت جدا باللقاء المصري والمريخ، لقيت جماهير غير عاديه، الناس متعطشه للكوره، بقى لها اكتر من سنه ما بتتفرجش على النادي بدون جمهور، فده انا حسيت بيه بيرجعونا لايام زمان، الجيل القديم. فانا بناشد ان الجماهير تساند النادي تاني، واتمنى اتمنى اتمنى ان السنه دي يكون النادي المصري يلعب بجمهور ويسعد جماهيره اللي هو بيسعدها على مستوى السنين اللي عدت، وربنا يوفق النادي المصري النهارده، لان شفت ظاهره جديده وشفت لعيبه جداد جايبهم كابتن طارق يحيى، وربنا يوفق النادي المصري يا رب. النهارده المصري والمريخ بيلعبوا مع بعض، والجماهير هي اللي مأمنت المباراه. يعني عايز اعرف الامن عايز ايه، الامن عايز ايه عشان خاطر يامن المباراه زي دي. النهارده عندنا امر جديد، اللواء اسماعيل عز الدين، واعتقد ان هو يعني بالقوه اللي احنا شايفينها في الشارع البورسعيدي النهارده لازم يوافق على تامين مباراه للنادي المصري ببورسعيد. عندنا ملعب المريخ، ودي ملعب المريخ اهو، وعندنا ملعب الرباط، موجودين الاثنين دولت انسب ملعبين لاستضافه مباراه النادي المصري في الدوري العام. هذا البرنامج برعاية